بالله عليكم شوفوا، يعني سبحان، باع شنو هاي؟ وع شنو جاي من الحساب الثاني. هاي بنية ذي الزفتة جاي من حساب ثاني ودا تغلط علي بالمنتدى وعند متابعيني وتسب متابعيني. سبحان الله، وقسم بالله وع وع، مو متربية ابد. اريد اعرف لو اهلك عرفوا انت تسوين هيك وش تسوين؟ مثلا وحدة اعتزلت بسببك، شنو الشعور اللي راح تحسين بيه؟ فخر؟ راح تحسين بفخر بيك؟ كلي زق وقسم. وع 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 يا ام راس مربع، my God، وع، اقول الله يهديك بس. وع، وش راح تحسين اذا خليتي واحد يعتزل؟ انا متاكده 100% انه خليتي اكثر من قناه تعتزل بسببك يا ام راس مربع. وقسم بالله انتي اسوأ بنت في العالم. ربي لا يهديك ان شاء الله على هذا الدعاء، ربي يخليك في مستشفى المجانين ان شاء الله. وع، اريد اعرف كم قناه خليتيها تعتزل؟ ها ها، كم قناه؟ وع، والله العظيم، my God، وع، قسم. يعني اريد اعرف شعورك، وش شعور ذا الزفت اللي عندك تخلين حد يعتزل؟ متأكدة 100% أكثر من 50,000 قناة خليتيها تعتزل يا زفتة يا ما متربية.